نديرو الكوريكسيون الدراري. عندي زد اي هو لا نون ديال لي زونتيي ديال كوس ديال غوس. كنت هضرت عليه في لي رابيل. كيتكتبوا على هذا الشكل a plus ib avec a ou b dans z. هذا زد اي est un sous-anneau de C. غتبينها فاسيلمون غادي تستعمل الكاركتيريزاسيون ديال لي سوزانو، ساهله ما فيها حتى حاجه. قلنا هذا كيتسمى لانو دي زونتيي دو غوس. عقلوا عليه مزيان الدراري، راه مهم في لاريتميتيك وغادي نخدمو عليه بزاف. لانو دي زونتيي دو غوس. قالك لا بروميير كيسيون شنو هما لي انفيرسيبل. Au moins 1, au moins 1, au plus i, au moins i. Les inversibles liés à z i. خاصني نبين double inclusion. نبين هذا includant هذا وهذا includant هذا. هاد واحد الانكلوزيون اللي من هنا بعدا راه باينه. علاش؟ لان هاد لي زيليمون هذا 1 moins 1 plus i moins i ce sont des éléments inversibles. 1 est inversible. 1 fois 1 égale à 1. Moins 1 fois moins 1 égale à 1. Plus i est inversible. L'inverse est moins i. Donc, l'inclusion باينه. بقات لي l'inclusion اخرى. غناخد soit x un élément inversible de zi. Donc, il existe y appartient à zi tel que x fois y égale à 1. هاد لي زيليمون هادو x ديال زد اي و y ديال زد اي كيتكتبوا على هذا الشكل هذا a plus ib. دونك x égale a plus ib و y égale a c plus id avec a ou b ou c ou d dans z. عندنا a plus ib fois c plus id égale à 1. Je passe au module. A carré plus b au carré fois c carré plus d au carré égale à 1. هذا dans n وهذا dans n. هادشي implique que a carré plus b au carré égale à 1. وشنو هما les possibilités باش a au carré plus b au carré égale à 1, sachant que a ou b ce sont des éléments de z. هنايا soit a égale a plus ou moins 1 ou b égale à 0, ou a égale à 0 ou b égale à plus ou moins i. Là, 1. A carré plus b au carré là dans n. قال لك égale à 1. Donc soit a au carré égale à 1 ou b. ياك ما زربتش عليكم الدراري. شوف. Soit a au carré égale à 1 ou b égale à 0, ou a égale à 0 ou b au carré égale à 1. Donc a égale plus ou moins 1 ou b égale à 0, ou là a égale à 0 ou b égale plus ou moins 1. من تيكون a égale à 1, a égale à 1 ou b égale à 0. Donc x égale à 1. A égale à moins 1 ou b égale à 0. Donc il y a moins 1. هنايا a égale à 0, b égale à 1, donc عندي i. A égale à 0 ou b égale à moins 1, il y a moins i. Donc u de a, les éléments inversibles ديال zi, inclus dans 1, moins 1. أنا راه غادي غير l'implication الدراري. راه خصني نفيريفي واش هادو راه ce sont des éléments inversibles. راه غير l'implication اللي انا رفعت الكاري و raisonnement par implication راه عندي غير l'inclusion. وكنت قلت لكم بان في الديبار هادو راه ce sont des éléments inversibles. Donc عندي l'inclusion. Donc on a l'égalité.
هذا كنسميوه الجروب كاتريام، الجروب دي راسين كاتريام de l'unité. هو c'est un groupe cyclique. Les éléments 1 plus 1, pardon, moins 1, I moins I. هذا هو الجروب دي راسين كاتريام ديال l'unité. وهذا c'est un groupe cyclique. هذا باش اونجوندري الدراري فكروا شويه اونجوندري بي اونجوندري حتى بموان دونك هذا راه يكون ايزومورف لزد 4 ياك ما نسيتو هادشي الدراري. Vérifier que la classe de 3 égale la classe ديال I. هادي سهلة الدراري. شوف غادي تعقل على واحد القضية كنت كنقول لكم في لي زانو من كنكوسيونتي بي la classe ديال X égale la classe de 0 si seulement si X appartient à I. Ou la classe de 0 est I. Donc la classe de X égale à I. X appartient à I. Et nous avons 9 تمرين. ZI en quotient par 3 moins I. Je vais vérifier que la classe de 3 égale la classe de I. سهلة. نبين بأن 3 moins I classe égale à 0. وباش تكون هاد لا كلاس ديال 3 moins I égale la classe 0 خاصها 3 moins I appartient l'idéal باش كان اونجوندريو. شوفوا la classe ديال X égale la classe 0 X appartient à I و I هو باش كان كوسيونتيو. هنايا هادي égale la classe 0 دونك هادي appartient لهذا وهادي راها فري. 3 moins I راه appartient لي ديال engendré par 3 moins I. شنو هو لي ديال engendré par 3 moins I؟ لي ديال engendré par un seul élément هو A fois X. باينة. واش باينة الدراري ولا ما بايناش؟ ما عرفتش واش كتجاوبوا. وقيلا العام الجاي ان شاء الله الا درت تيوري دو ميزور اون انتيغراسيون غنبقى ندير اللايفات وناخذ شي دراري نشوف شي دراري هادي ويبداو يقولوا لي واش فهموا ما فهموش هادي باش ما نبقاش غادي صايقه بوحدي. شوف عندك هنايا كان كوسيونتي بي و اي هو اللي ديال اونجوندري بار 3 موان ياك. قال لك مونطري دابا عندي 3 موان اي ابارتيان لهاد لي ديال هذا دونك لا كلاس ديال 3 موان اي هي 0 صافي. دونك لا كلاس ديال 3 هي لا كلاس ديال Deuxième question. Montrer que ZI quotienté par 3 moins I A plus يسمي الأداة ونكمل. واحدة لابيل. شوف في لا نون كوسيون قلنا لا كلاس ديال A راه هي A plus I. دابا هنايا هاد زد إي كوسيونتي بار 3 موان I راه هي A plus IP لا كلاس avec A ou B appartient à Z. هي A plus IP classe
A plus IP appartient à ZI. وهي A plus IP plus l'idéal I. هاد l'idéal I هو هذاك هو هذا غير باش ما نكثرش الكتابة وصافي. هنايا قال لك خصنا نبينو بان هاد ليديال كوسيونتي بار هاد لا نو ديزونتيي غوس كوسيونتي بار ليديال 3 موان اي هو ا غير ا ابارتيان زد بلس هاد ليديال هذا. غناخد واحد ليليمون هنايا سوا اكس بلس اي يكغيك appartient ZI cautionné par 3 moins I. On dit X plus Y, il y a la classe de X plus la classe de Y, la classe de X plus la classe de X plus la classe Y. Ou d'après la deuxième question, la classe de I égale la classe de 3. Et X plus 3Y. Ou X plus 3Y, alors il y a la classe de A. Avec A, il y a X plus 3Y appartient à Z. Donc, bien. Donc, la classe de A, alors il y a A plus هذا. Donc, il y a l'inclusion هكا. شوفوا بشوية عليكم. راه باينة. عوضت هاد لاكلاس ديال اي 3 ولقيت دابا هادي راه هي لاكلاس ديال واحد ليليمون ديال واحد ليليمون ا وهداك ليليمون ا راه هو اليمون من زاد كيتكتب على شكل اكس بلس 3 اي. دونك هاد لانكلوزيون هادي راه ولانكلوزيون الاخرى راه تريفيال. علاش؟ ها نتوما شوفوا شتي هاد ا بلس هاد لي ديال هذا راه هي لاكلاس ديال ا. ولا كلاس ديال ا راه ابارتيان لا نوكوسيون. دونك راه كاينه دوبل انكلوزيون ومنها دونك كاينه ليغاليتي. La deuxième question, pardon, la quatrième موقع. Déterminer tous les éléments de ZI quotientés par 3 moins I. هذه مهمة بزاف هاد الدراري الطلبة. شنو هما هاد لي زيليمون هادو؟ أنا شنو غندير؟ غادي نقلب على واحد ليليمون اللي الكلاس ديالو غادي تكون لا كلاس ديالها هي زيرو. هنايا تنكوسيونتي باغ 3 موان اي خصني نشوف واحد ليليمون كي ابارتيان ا 3 موان اي. هانتوما شوفوا 10 ابارتيان ل 3 موان اي. اون افي عندي 10 هي 3 موان اي فوا 3 بلس اي. هذا ان élément de ZI fois 3 moins I. Donc appartient à l'idéal engendré par I. 10 appartient à l'idéal هذا. Donc la classe ديال 10 هي 0. علاش؟ قلنا la classe ديال X égale la classe 0 équivalent à X appartient à I. هنايا انا راه تنكوسيونتي لا كلاس ديال اكس ايكال لا كلاس 0 اكس ابارتيان اي. هنايا لقيت 10 ابارتيان هاد لي ديال اونجوندري بار 3 موان اي. دونك لا كلاس ديالو ايكال 0. باينه. دابا ناخذ واحد ليليمون هنايا سوا ا ابارتيان زد اي 3 موان اي. غادي ندير الديفيزيون ايكليديان ديال هذا بار 10. A égale à 10 Q plus 1 avec un 0 inférieur strict à 10 ou là ou égal à 9. غادي ندوز دابا لي كلاس ديكيفالونس. لا كلاس ديال A égale la classe ديال 10 fois Q plus la classe ديال R. قلنا لا كلاس ديال 10 راه هي لا كلاس 0. دونك هاد A هذا égal la classe ديال R avec R entre 0 et 9. Donc A appartient la classe ديال 0. هانتوما شوف R باركور هاد من 0 حتى ل 9. دونك 0 1 2 3 حتى ل 9. دونك هذا est
isomorphe à Z10. شنو هما هاد لا كلاس ديال 0 لا كلاس ديال 1 لا كلاس ديال 2 لا كلاس ديال 3 حتى لا كلاس ديال 9 راه هي زد 10 لان زد ان راه هي الكلاس ديال 0 1 2 3 حتى الان موان 1. انايا وقفت في 9 دونك راه هي زد 10 ماشي غير ايزومورف لزد 10 هذا راه اكزاكتومون زد 10 ايكال زد 10 لان شوف شنو هما هاد لي زيليمون هادو هما لا كلاس ديال 0 1 2 3 حتى ل 9. Dernière question. Qu'est-ce que l'idéal engendré par 3 moins i est premier? ديما كيسولك في الماط واش ايتي البروميير دونك نو راه خصك تعطي الكونتر اكزامبل. عندنا رابيل soit P un idéal de A, P est premier, il a qu'un A quotient P et intègre. Donc, à une chouf, elle ZI, quotienté par 3 moins I, wesh intègre. Yak, قلنا ZI. D'après la question précédente, Z0, la classe DL1, pardon, la classe 0, la classe DL1, la classe DL2, la classe DL3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, حتى 9. واخا نعطيو contre-exemple. عندنا la classe ديال 10 هي la classe ديال 2 fois la classe ديال 5 égale à 0. Mais 2 est différent de 0 et 5 est différent de 0. Donc, ZI quotienté par 3 moins I n'est pas intègre. Et par conséquent, 3 moins I n'est pas premier. ولا بغيتي تجاوب مزيان شوف تقول ليه دو ديفيرون شوف هاد دو هذا اي ديفيرون دو زيرو سينو الا كانت لا كلاس ديال دو ايكال لا كلاس ديال زيرو الوغ حنا كنسيبوزيو دابا الا كانت هي راه لا كلاس ديال دو ديفيرون لا كلاس ديال زيرو ولكن من حقك تقول لي علاش باش عرفتيها سينو واخا الا كانت لا كلاس ديال دو ايكال لا كلاس ديال زيرو donc 2 appartient l'idéal engendré par 3 moins i. Donc 2 égale à 3 moins i fois a plus ip. Un deuxième module, il y a 10 fois a au carré plus b au carré. A au carré plus b au carré appartient à 1. Alors, 10 divise 4, ce qui est faux. 10 ne divise pas 4. Donc ce que je vais supposer est faux. Bien. شوف هذه la classe ديال 2 égale la classe 0. 2 appartient à 3. L'idéal engendré par 3 moins i راه نفس الديسك. A quotienté par I l'anneau, la classe de X égale la classe 0, équivalente à X appartient à I. Et il y a un quotienté بهذا. Donc la classe ديالو إلا كانت كتساوي 0 راه 2 appartient لهذا. أنا المهم تنعاود في هذا الشيء كنحمضو ولكن راه ماشي نهار ليكزامبل تحط لك بحال هادي وتبقى حل فمك ماشي راه صافي هادشي راه خصك طيرو. صافي الدراري خصك تكون صافي دوز ما بين لي كلاس اللي ديال ملي ديال دوز لي كلاس داكشي خص يكون عندك عادي دغيا ما تعطلش فيه.